بسم الله الرحمن الرحيم. إخوتي في الله، في زمن تشتد فيه الفتن والحروب وتتكاثر فيه المصاعب، نحن أحوج ما نكون إلى الدعاء الصحابي الجليل أبو الدرداء رضي الله تعالى عنه، دعاء عظيم في التوكل والحفظ والاعتصام بالله. إيش الدعاء؟ اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، عليك توكلت وأنت رب العرش الكريم، ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير، وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم.